السلام عليكم. هذا مهند وجاب لي فكرة لعبة جديدة وسماها خمن الصوت. أوريكم الآن طريقة اللعب. أولا نقوم بتقسيم اللاعبين إلى فريقين. يقوم المعلم بتقليد أي صوت، مثال صوت حيوانات أو أي شيء آخر، ويحاول اللاعب اكتشاف هذا الصوت ويحصل على نقطة في حال أجاب بشكل صحيح. الفريق الفائز هو الحاصل على أعلى النقاط. لا تنسوا الاشتراك ودعم القناة.